هذاك الجهه الاتجاه. مع زريبه. كما كتعرفوا، مؤخرا وقع واحد المشكل اللي ثاني مرة هو كيوقع لنا هذا المشكل. هذا هو انفجار ديال واحد القناة ديال الصرف الصحي، وكتنتج واحد الضرر كبير للساكنه. وهذه القناة اللي كتفيض بالجهة الفوقانيه كتفيض يعني وكتهود على الساكنه. دابا حاليا هذه جوج المرات وهذا الواد كيفيض وكيدخل على الناس للديار. الناس راه متضرره. كيف يعقل ان الناس 4 العقود هي كتعاني بالصرف الصحي؟ واستبشرنا خيرا من خلال التغطية ورصد الميزانية ضخمة لهذا الواد وتغطى الواد، قلنا الحمد لله. فاذا به كنتفاجئوا كيطرطق لنا هذا الواد، كيخرج لثاني مره، كيخرج هذا الواد هذا. غير المشكل اللي ال retard اللي وقع ذاك الليلة هو المشكل ديال الطريق. وهنا اقف على هذه النقطة هذه واوجه نداء للسيد الوالي المحترم، جزاه الله عنا خير الجزاء. هو كنقولوا له: السيد الوالي، الله يرحم الوالدين، خصنا شي طريق، واحد المخرج ديال الطريق بحي بوحوت بالجهة ديال المقبرة السعوديه، لان حنا نزلنا واحد الطلب للسيد العمدة ديال على الطريق هذه، لان لو كان هذه الطريق هذه الشركة غادي تجي وغادي دير الخدمة ديالها، لان المشكل وقع ديال هذا الطريق. فنداؤنا مرة اخرى عبر هذا الموقع للسيد العمدة المحترم، السيد الوالي المحترم، ملي كطيح الشتاء الحي كيبقى معزول، لان الاشغال قائمة لا بالجهة التحتانيه ولا كما كتشوفوا الجهة الفوقانيه. الاشغال راه خدامه والحمد لله. الحي بوحوت راه كنعرفوا كاين واحد التحسن في حي بوحوت، كاينه مجموعة الاشغال، كاين تحسن في مرفق النظافه، كاين مجموعة ديال الامور اللي كنشوفوا فيها واحد التحسن كبير ولله الحمد. فلهذا حنا كساكنه الحي وكجمعية الحي، حنا هادشي هذا ما بغيناهش يتكرر. هذا الواد هذا اللي كيفيض دابا وساعه، بغينا شي تدخل عاجل واني وما يبقاش، لان كيشكل علينا واحد الضرر، هو ديك ديال ديك النسبة اللي كتوصل للديور ديالنا. ما كنقدروش يعني نخليو السراجم مفتوحين لان واحد الرائحة كريهه. عندنا المشكل ديال هاد الواد الحار، يعني كيفيض علينا وداكشي كيتبلوكا من هنايا لتحت وكيفيض. وجات يعني امانديس، يعني راهم سرحوا هاد المسائل هادي، سرحوها، ولكن هادشي راه ما كافيش. يعني حومة بوحوت يعني خاصنا الطريق. انت الا طاحت على الشتاء ما كيدوز حتى واحد، يعني الا طاحت الشتاء ولا هذا كيولي الزلق هنا، الطوموبيلات، الكاميونات، شي حاجة ما كدوش، يعني حتى يعطي الله الطياب وداك الشيء عاد دوز. يعني كنطالبوهم يعني باش يصاوبوا لنا الطريق ويصلحوا لنا هذه المسائل، هادشي ديال الواد الحار ما يبقاش يتكرر هادشي هدايا. وهذا اللي كنطالبوه من السلطات ومن صاحب الجلاله نصره الله. حنايا ساكنة بوحوت عندنا واحد المشكل على واد الحار. واد الحار كيفيض، كيهود على الساكنه، كيهود من فوقي من اتجاه ديال المارس، من اتجاه ديال الحومه الودراسي وبرشيفه، كيهود، كيطرطق في واحد البلاصة وكيهود علينا، كيهود فوق الطريق. حنايا كنعانيو من ديك الظاهرة هذيك ديال واد الحار اللي كيهود، كيدخلنا على الساكنه. والمداخله ديال السلطة المحلية راهم جاو ووقفوا على عين المكان وشافوا اللي كاين، زعما اللي كلشي شافوا كلشي. دابا حنايا هذا الشيء هذا هو اللي كنعانيو منه. والطريق بغات شركة امانديس تدخل كاميون، ما جبرتش منها تدخل، الطريق ما كاينش. بوحوت عنده مدخل واحد صافي، لا طاح الشتا ولا شي حاجة ما كتجبرش شي حاجة يا خا. قبل المغادرة، لا تنسوا الاشتراك في قناة العمق المغربي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب.